فهاد لا فيديو غادي نشوفوا ليكزارسيس 2 فهاد لا سيري دي زيكزارسيس ديال الالغوريثم وغادي نحاولوا نكتبوا واحد الالغوريثم كيطلب من لوتيليزاتور يدخل لو نون اي لاج ديالو. من بعد الالغوريثم كيافيش واحد لا فراز اللي هي بونجور tu as et bienvenue à l'université. هنا اون رومبلاسون دوك لي 3 بوين par le nom et l'âge اللي دخل لوتيليزاتور. هنا الا حاولنا نعرفوا شكون هما لي زونطري ديال هذا الالغوريثم غادي نلقاو انهم هما لو نون او لاج. واشنو هي الحاجه اللي غادي افيشي الالغوريثم في لافان ديالو او غادي تكون لا سورتي ديال الالغوريثم في لافان ديالو هي لا فراز بونجور اكسيتيرا. توجور خصنا نعرفوا هاد لو شيما كيقول لنا ان اي الغوريثم كيحتاج لي دوني وفي الاخير هاد الالغوريثم كتكون عنده واحد لو ريزولتا. شكون اللي كيدخل هاد لي دوني توجور هو لوتيليزاتور et le résultat كتبان l'utilisateur selon les données اللي دخل. الا رجعنا لهاد ليكزارسيس اللي عندنا غادي نحاولوا نقلبوا على لي دوني اولا لي زونطري اللي غادي يكونوا فيه. كاين عندنا جوج، عندنا لو نون اللي غادي يدخل لوتيليزاتور اي لاج اللي غادي يدخل. و ابري الالغوريثم في لا سورتي غادي افيشي هاد لا فراز اون رومبلاسون لي 3 بوين بلي لي زونطري اللي دخل لوتيليزاتور. اكزامبل مثلا لوتيليزاتور الا دخل له النوع علي ودخل لاج 18 غادي افيشي الالغوريثم على فان بونجور علي tu as 18 ans et bienvenue à l'université. دابا غادي نحاولوا نشوفوا كيفاش نكتبوا هذا الالغوريثم. اي الغوريثم كيبدا بلو مو كلي الغوريثم et après غادي نعطيو لو نون اللي غادي نسموا هذا الالغوريثم. مثلا نقدروا نسموه bienvenue. après l'étape 2 ديال هذا الالغوريثم خصنا نديروا لا ديكلاراسيون ديال لي فاريابل اي كونستانت ولا دون فاصون جينيرال لا ديكلاراسيون دي دوني. في هذه الحاله عندنا فقط دو دوني اللي هما دو تيب فاريابل اللي هما لو نون اي لاج. الوغ غادي نكتب فاريابل ensuite les deux variables اللي عندنا قلنا هما variable nom de type غادي يكون chaîne de caractères. الفاريابل 2 هو لاج بطبيعه الحال لاج ديال واحد بيرسون توجور كيكون اونتيي. دابا غندوزو لا ترويزيام بارتي ديال هاد الالغوريثم اللي كاينه اونتر ديبي اي فان. الوغ هنا غادي نحاولوا نطلبوا من لوتيليزاتور يدخل لي فالور ديال نون اي لاج باش نعطيو لوتيليزاتور لا بوسيبيليتي يدخل لو نون ديالو لاج ديالو. خصنا نكتبوا ليه بعدا واحد الميساج ومن بعد ريكوبيرو لا فالور اللي كيدخل اشاك فوا. الوغ لا بروميير شوز هي نكتبوا له واحد الميساج. نكتبوا له واحد الميساج باستعمال اكرير اونتر دو بارونتيز. نكتبوا هذا الميساج مثلا في entrer votre nom. Après باش récupérer la valeur اللي دخل l'utilisateur كندير lire entre deux parenthèses كندير فيها le nom ديال الفاريابل اللي بغيت récupérer. donc الفاريابل اللي بغيت récupérer هنا هو nom. l'étape suivante هي écrire une deuxième fois. نطلب من l'utilisateur cette fois انه يدخل ليا l'âge ديالو. veuillez entrer votre الحالة âge. هنا واحد الملاحظة ممكن لي دو زانستركسيون ديال écrire لي دو فوا مع lire نقدر نجمعهم في واحد لانستركسيون. مثلا نقدر نكتب au début veuillez entrer votre nom et âge وentre lire كنكتب nom virgule âge. l'étape suivante هي نافيشي لو ميساج ديالنا. باش نافيشي لو ميساج اللي فيه bienvenue le nom اللي دخل l'utilisateur tu as l'âge اللي دخل l'utilisateur et bienvenue à l'université. هنا l'affichage بطبيعة الحال كندير écrire entre deux parenthèses bonjour. après le nom d'utilisateur ما يمكنش ندير entre les deux guillemets حيت الا درت مثلا bonjour nom غادي تافيشي لوتيليزاتور بونجور نو. انا لا بغيت نافيشي لا فالور ديال نو بطبيعه الحال باش ندير هاد لوبيراسيون خصني ندير بونجور نديرها اونتر دو غيومي اي ابري ندير واحد لا فيرغول وندير دوزيام بلوك اللي فيه نو. هنا لو نو ما خصش يكون اونتر لي دو غيومي باش تافيشي لينا لا فالور ديال نو. ليتاب سويفونت هي نكتب tu as. après la même chose pour l'âge باش يتافيشي لنا لاج ديال لوتيليزاتور خصني نكتبو بلا لي غيومي. دونك توجور باش نسيباري واحد البلوك مع واحد البلوك اخر كندير فيرغول. اي اخر حاجه كتبقى لينا اون باش نافيشي ليه دونك لاج اي ابري اي bienvenue à l'université.
فوالا نكونوا دابا سالينا على الالغوريثم. دونك توجور الالغوريثم فيه ثلاثه ديال لي بارتي. لا بارتي الاولى هي لا بارتي ديال لونتيت ديال الالغوريثم اللي فيها السميه ديال الالغوريثم، يعني كنختاروا اسمنا بغينا. من بعد لا بارتي ديكلاراسيون اللي فيها لا ديكلاراسيون دي فاريابل دي كونستانت، في الحاله ما عندناش الكونستانت. هي ابري ديبي و فان كنديروا لو تريتمون اللي كيخلينا اننا نريكوبيريو لي فالور لي زونطري ديال الالغوريثم ولا لي فالور اللي غادي يدخل لوتيليزاتور من بعد ما اكزيكوتي هذا الالغوريثم. اي ابري لو تريتمون اللي غادي ندير الى عندنا لو تريتمون فينالمون اخر حاجه كتكون في الالغوريثم هي لافيشاج دو ريزولتا.